السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معايا اختراع جديد جدا. هنعمل مع بعض كيس للبيبي أو جاكيت للبيبي أو بلوفر للبيبي، بس هو في المضمون طبعا هو كيس للبيبي على شكل الجاكيت بيلبسه، بحيث يكون شكل الجاكيت بس بيتقفل عليه وبيكون مقفول عليه من تحت. أتمنى طبعا فكرتنا النهاردة، وهي فكرة أول مرة تنزل على اليوتيوب، تكون سهلة وبسيطة عليكم، كمان تنول أعجبكم. فضل الله يسأمر. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. فكرتنا النهارده زي ما قلنا مع بعض هي بتكون عباره عن كيس للبيبي، بس بنبتديه من فوق على شكل جاكيت او البلوفر، وبنكون مقفول من تحت. هنستخدم فيه خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين اهو، بيكون سمك الخيط ده خيط رقم 4 مع ابره رقم 3.5 ملم. تقدري تشتغلي باي سمك خيط مع حجم الابره المناسب ليه طبعا، وعدد السلاسل المناسب طبعا لشغلنا. هنحتاج الماركر او الدبابيس او العلامات، او حتى لو خيط مختلف عن الايه احنا بنشتغل بيه. تعالوا بسم الله الرحمن الرحيم نبتدي نقسم. احنا اول حاجه طبعا بنبتدي نشتغل عليها، احنا هنشتغل النهارده مقاس البيبي حديث الولاده، لكن تقدري تعملي كيس البيبي ده لاي سن او اي فئه عمريه لغايه سن السنه. طبعا بعد سن السنه البيبي، وعامه هو لغايه 6 شهور ما بيدخلش جوه كيس البيبي دوت، وبسم الله ما شاء الله بيبتدي بقى يحبي بعد كده، وبعد كده يمشي. يعني مش هينفع ان هو يقعد في كيس البيبي، لكن احنا بنقول ان احنا نقدر نعمله لغايه السن اللي احنا حابينه او الحجم اللي احنا حابينه. اول حاجه ان انت بتاخدي مقاس دوران الراس. بناخده منين؟ لو احنا مش عندنا الطفل قدامنا بناخده من جدول مقاسات الطوائي، وموجود عندنا على القناه في فيديو خاص بيه، جدول مقاسات طوائي، جدول المقاسات الطوائي. هناخد مقاس دوران الراس. اول حاجه طبعا احنا عندنا بالنسبه لمقاس البيبي بيكون من 30 الى 33 سنتيمتر. احسن حاجه طبعا انا بفضلها لما بنيجي نشتغل حاجه للبيبي او لغير البيبي، حتى للكبار، لما تيجي تاخدي المقاس من الجدول او اي مقاس من الجدول، دايما انزلي درجه عن الدرجات اللي هو مديها لك. يعني احنا مثلا لو هنعمل كيس البيبي لسن 6 شهور، خدي مقاسات ال3 شهور. لو هتعمليه لسن سنه خدي مقاسات ال6 شهور. لان انا بحس دايما ان المقاسات في الجدول بتكون اكتر زياده درجه، او مع الخيط لما بيمط بيزود لنا درجه، فاحنا نعمل حساب الزياده في الحجم ونقلل السن للسن اللي قبله. لو انت حابه انك تعملي الشغل يكون واسع ومبحبح كده وحلو عشان خاطر الطفل يلبسه اكتر فتره ممكنه، فما فيش مشكله، هتمشي على اساس الجدول بالظبط. انا هنبتدي ب 30 سم اللي هو اخر اصغر مقاس موجود عندنا عفوا، وده طبعا بالنسبه للمقاس اللي هيبتدي سن 3 شهور لغايه 6 شهور. ده هنا عندنا من سن يوم ل3 شهور. تمام يا بنات؟ ده سن مقاس دوران الراس. بعد كده بتبتدي تشتغل. احنا بيكون عندنا هنا الشكل الصدر المربع زي ما احنا شايفين، هو طبعا بيكون ليه رسمه تانية، هو بيكون كده اهو عشان بس اكون الرسمه تمام. بيكون عندي هنا الزاويه دي من هنا لهنا، الزاويه اللي هي بتكون من عند فوق عند الرقبه لغايه مكان تحت الابط بتكون 9 سم او 8 سم، ده على حسب السن اللي احنا هنشتغله النهارده هيكون 8 سم. تمام يا بنات؟ عندي هنا المكان اللي هو بيكون عند الرقبه بيكون 10 سم. نصف دوران الصدر، يعني ايه نصف دوران الصدر؟ بنات كتير قوي بتسألني عليه. لما بتيجي تلفي المزورة او المقاس او المتر حوالين صدر الطفل بالكامل من الخلف للامام، يعني بتلفيه حوالين الطفل كله. يعني مثلا نعتبر ان دوت الطفل، بلف المقاس، باجي عند مكان الصدر هنا وابتدي الف المتر بتاعي لغايه ما اوصل من الخلف للامام، واشوف المتر بتاعي جاب كام سنتي. هنا طبعا الدوران كامل بيكون حوالي 42 سنتي، واحنا عايزين نصف الدوران بس عشان نعرف بيه المقاس، فبيكون 21 سنتي. ده لو هاخد ال33. طب لو هتاخدي ال30 عندي هيبتدي من 19 الى 20 سنتي. تمام يا بنات؟ يعني احنا عندنا اختيارات، مش شرط انك يكون عندك المقاس تمشي عليه بالظبط، لا انزلي سنتي عن المقاس الموجود عندك في الجدول. طيب عاوزه اشوف بقى دلوقتي عندنا هنا، انا هشوف عدد السلاسل اللي هشتغل عليه، وليكن انا عندي هنا اهو ده الصدر كده المربع اللي هبتدي اشتغل عليه. انا سبت دي مفتوحه شويه عشان عايزه اوريكم فكره جديده، لان طبعا النهارده كيس البيبي هو فيه فكره جديده. لو انا عندي عدد السلاسل انا لما حسبته بالنسبه لي طلع المقاس عندي 14 سلسله لكل جانب. تمام؟
انت طبعا بتشوفي السلاسل اللي بتشتغليها، بتشتغلي 30 سنتي ايا كان بقى سمك الخيط، حجم الابره، المهم انك تشتغلي ال 30 سنتي ايه عدد السلاسل اللي يجي لغايه ال 30. بعد كده بتمسكي ال 30 سنتي دول تقسميهم على 4 وبتزودي سلسله لكل زاويه من الزوايا، يعني بنقسم على 4 والعدد اللي يطلع لي. طب يا رندا افرضي ان العدد ما طلعش معايا يقبل اسمه على 4، يا تزودي رقم يا تقللي رقم، تفضلي تزودي او تقللي لغايه ما توصلي العدد يقبل اسمه على 4، والعدد اللي هيطلع لك هو دوت اللي بتاخديه. بتخلي كل جانب من الجوانب عندك للعدد دوت. طب انا عندي طلع الرقم اللي انا اشتغلته 14 سلسله. هعمل حاجه يا بنات، عندي هنا ال 14 سلسله دول هشيل منهم 2 في الجوانب اللي هي عند الاكتاف، اللي هي عند الاكمام. يبقى هناخد من ال 14 دول 2 هخليهم 12 سلسله. تمام، وهنا زيهم 12 سلسله. طيب الاتنين اللي انتي خدتيهم ميراندا هتوديهم فين؟ هوديهم هنا بدل ما يكون عندي 14 هزود على 14 2 بقوا 16 سلسله. هنا كمان 16 سلسله. تمام. طيب هاخد بقى نص ال 12 دول اللي هي المكان اللي بيكون عند الاكمام، هيكون كام سلسله؟ هيكون 6 سلاسل. هشتغلهم هنا اهو 6 سلسله في البدايه. ليه؟ لان انا عندي الشكل بيكون جاي مقفول، وفي جزئيه هنا هتكون عندي من تحت، طبعا تحت الشكل اللي احنا هنشتغله. هنشوف دلوقتي طبعا وهنفهم انا اقصد ايه. يبقى احنا عرفنا هنعمل ايه. هناخد مقاس دوران الراس ونشتغل سلاسل البدايه على الاساس دوت، وبعد ما اشتغل سلاسل البدايه على الاساس دوت بعد كده باخد العدد اقسمه على 4. وطبعا انا عندي هنا بيكون في زاويه هنا واحده وهنا واحد واحد واحد. الزوايا دول انا بشتغل ان هنا دول هتكون زاويه، وهنا زاويه وهنا زاويه وهنا زاويه، دول بشتغل فيهم الزوايا بتاعتي بعيدا عن الارقام اللي موجوده عندي. تمام يا بنات؟ لو انت عايزاها من الارقام الموجوده عندك هتبتدي تشتغلي 11 سلسله، تشتغلي فيها 11 عمود، وبعد كده في رقم 12 تحطي الزاويه بتاعتك. هنا هنشتغل 15 عمود وفي ال 16 هنحط الزاويه بتاعتنا، يعني ما فيهاش اي مشكله. تمام، يلا بينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشتغل شغلنا. واحنا عرفنا طبعا ان احنا العدد اللي قسمناه على 4 ايا كان العدد اللي بيطلع لك، تعالي للمكان اللي عند الاكمام، المكان اللي على اليمين واليسار، قللي منه غرزتين، خديهم للمكان اللي في الوش وفي ظهر القطعه اللي احنا هنشتغلها. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشتغل شغلنا عملي ونشوف هنشتغل مع بعض ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. عاوزه اقول لكم على حاجه، القطعه اللي هنشتغلها مع بعض النهارده او كيس البيبي او الجاكيت ده ممكن نشتغله باي غرزه احنا حابينها. ممكن غرزه الحشو، غرزه النصف عمود، غرزه العمود بلفه، اي غرزه من الغرز الزخرفيه او اي غرزه طبعا احنا حابين نشتغل بيها القطعه. يعني اختيارك للغرزه زي ما انت حابه، اختيارك للون بردك زي ما انت عاوزه او زي ما انت حابه. بسيب مسافه من الخيط وابتدي الف الخيط حلقه على الهواء. هشتغل معاكم النهارده بغرزه النصف عمود، وزي ما قلت لكم تقدروا تطبقوا باي غرزه احنا حابينها. بدخل داخل الحلقه الف الخيط واسحب منها، طرف الخيط بشده بقى في العقد البدايه. في البدايه طبعا احنا حددنا للقطعه اللي هتكون وش الشغل وظهر الشغل، عندي هيكون 16 غرزه سلسله. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلت لكم لو انتوا حابين تخلوا 16 كاملين وبعد كده تعملوا سلسله زياده للزاويه، يعني لكل زاويه من الزوايا الاربعه بنزود 4 سلاسل على عدد السلاسل اللي احنا بنشتغله، اوكي مفيش مشكله. لو حابين ان انتوا ما تزودوش سلاسل وتشتغلوا على عدد السلاسل الموجوده او المتاحه معانا، هنشتغل زي ما احنا قلنا مع بعض. بشتغل بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. طيب 16 ده لو انا مش هزود 4 غرز، هشتغل بقى على الغرز الموجودة عندي. الغرزة رقم 16 هضيف ليها الماركر او العلامة. بتحطي فتلة خيط مختلفة، لو ما عندكيش الدبابيس بتضيفي فتلة خيط لون مختلفة في المكان اللي انت هتبتدي تعملي فيه الزاوية. ابتدي بعد كده اشتغل 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. وفي الغرزة رقم 12 بضيف الزاوية التانية، وده طبعا مكان جزء من عند الأكمام، ده كم من الأكمام أو جانب الأكمام. أرجع أشتغل 16 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
12 13 14 15 16. وفي رقم 16 هضيف الماركر عندي. طيب يا رندا، لو انتي ما اشتغلتيش بالشكل ده هتضيفي الماركر فين؟ لو انتي زودتي 4 غرز، يعني في الاول انا هشتغل ال16 كاملين وهضيف سلسلة كمان هتبقى رقم 17 احط فيها الماركر. هنا بدل ما اشتغل 12 هشتغل 13 وهحط الماركر في رقم 13 وهكذا زي ما احنا شايفين اهو. بعد ما اشتغلت 16 نشتغل كمان 12. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. طيب كده احنا عندنا ال 12. هضيف الماركر. طيب احنا كده لو ناخد بالنا احنا اشتغلنا الاربع زوايا صح؟ اشتغلنا الاربع جوانب. عندي كده جانب 2 3 4. احنا قلنا ان احنا بناخد الجانب بقى اللي فيه الاكمام بشوفه كام سلسلة وباخد نصهم او تلتهم، يعني زي ما انتوا حابين، مش شرط ان احنا يعني نعمل نصهم بالظبط، واشتغلهم زيادة على الاربع اجزاء بتوعي، يبقى عندي 5 اجزاء موجودين عندنا يا بنات. اشتغل 1 2 3 4 5 6. دول الزيادة اللي عندي، ودي الفكرة الجديدة طبعا اللي هتكون ايه معانا في فكرتنا النهاردة في كيس البيبي. طيب تعالوا بقى نشوف، لو هتشتغلي بغرزة حشو هترتفعي سلسلة وتشتغلي غرز حشو على السطر كله. لو بتشتغلي نصف عمود بترتفع سلسلتين وتشتغلي نصف عمود على السطر كله. لو بتشتغلي عمود بلفة بنرتفع 3 سلاسل وبنشتغل على السطر كله غرزة عمود بلفة. طيب تعالوا انا هشتغل بغرزة النصف عمود بس هرتفع سلسلة واحدة بس، لاني هعتبرها مجرد سنادة، مش عايزة اعتبر اول سلسلتين اشتغلهم. لو انا اشتغلت سلسلتين واعتبرتهم من العدد ما بحبش كده. هنرتفع سلسلة واحدة وهعتبرها مجرد بس سنادة تسند لي الغرزة عشان اقدر اوصل لطول الغرزة المناسب. وبعد كده ابتدي اشتغل في اول سلسلة تقابلني بعد طبعا سلسلة الارتفاع دي. هشتغل غرزة النصف عمود الاولى. ازاي بشتغل غرزة نصف عمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بسيب سلسلة الارتفاع واروح في الحلقة الخلفية الباك لوب، ادخل هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من التلاتة 1 2 3 واقرب الغرزة اللي بعدها كمان نصف عمود. بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى 2، هروح للغرزة اللي بعدها في الباك لوب الحلقة الخلفية من السلسلة زي ما احنا شايفين يا بنات. عندي حلقة امامية في السلسلة وعندي حلقة خلفية وعندي المطب. انا مش هشتغل في الامامية ومش هشتغل في المطب، هشتغل في الحلقة الخلفية من السلسلة. بقى انا عندي كده 1، هدخل اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج منهم كده 2 3 4 5 6. وهبتدي الاقي الماركر اللي انا ضايفاه، هشيل الماركر بالشكل ده اهو، وابتدي داخل السلسلة دي هشتغل مرتين، هشتغل نصف عمود سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ نصف عمود. طيب يا بنات بالنسبة طبعا ده انا اشتغلت عمود نصف عمود سلسلة، يعني غرزة سلسلة غرزة، ده عشان خاطر السن او المقاس اللي احنا شغالينه مقاس بيبي صغير خالص حديث الولادة. لو انا هشتغل لحد اكبر من كده بشتغل 2 نصف عمود، يعني غرزتين سلسلتين غرزتين، ايا كان بقى الغرزة اللي بتشتغليها، حشو نصف عمود عمود او ايا طبعا كان الغرزة اللي احنا بنشغلها. طيب لو هنشتغل لاكبر مقاس اكبر، ده بالنسبة طبعا للصدر المربع، نشتغل 3 عمود مثلا، 3 سلسلة 3 عمود. ما بحبش اكبر عن كده، ممكن نوصل لغاية 4 3 سلسلة، يعني 4 غرزة 3 سلسلة 4 غرزة. لكن بالنسبة للبيبي او للطفل من سن يوم ل6 شهور، يعني كده اخدت مقاسين، مقاس من يوم ل3 شهور ومن 3 شهور ل6 شهور. هشتغل له كده، هشتغل له غرزة سلسلة غرزة في نفس الفراغ زي ما احنا شايفين. حابين ترجعوا الماركر تاني اوكي مفيش مشكلة، مش حابين هو كده كده احنا عندنا مكان السلسلة خلاص، احنا عرفنا ان مكان السلسلة ده اللي هنبتدي نشتغل فيه فوق زاوية زي ما احنا شغالين. طيب بعد ما اشتغلت هنا الزاوية هبتدي اشتغل فوق كل غرزة تقابلني نصف عمود كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وهنبص نلاقي رقم 12 فيها الماركر، بشتغل فيها زاوية تاني زي اللي احنا اشتغلناها، نصف عمود سلسلة نصف عمود في نفس الفراغ.
واحد وسلسلة تشين 1 تشين. وبعد كده في نفس الفراغ هو يا بنات نفسه بشتغل كمان غرزة. ارجع الماركر، ولو ما رجعتيهوش مفيش اي مشكلة خلاص، احنا بس نحتاج الماركر في اول سطر بنشتغل، لكن برضك علشان نكون ايه عارفين الاماكن. بفضل بقى اشتغل بنفس الطريقة، انا بشتغل نصف عمود على كل غرزة غرزة واحدة لغاية ما بوصل للزاوية، بشتغل 2 غرزة، بشتغل نصف عمود سلسلة نصف عمود، وهكذا بكرر ايه لغاية ما بوصل الى اخر سلسلة موجودة عندي. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بيكون شغلنا بالشكل ده. واخر غرزة انا لسه ما اشتغلتهاش، هشتغلها معاكم دلوقتي. بس احنا كده كونا الصدر مربع، ودول الغرز اللي احنا اشتغلناهم ال6 زيادة. وشغلي هنا الجزء دوت اللي فيه 16 غرزة بنجيبه على الجزء ده، لان هنا بيديني شكل ايه وش الجاكيت في البداية. طيب عايزين نقول مع بعض حاجة دلوقتي. احنا العدد الغرز اللي احنا حددناها في البداية اللي اشتغلناها سلاسل البداية على اي مقاس طبعا انتم محددينه، بقسمهم على 4، والارقام اللي بتطلع لي بقسمهم على الاربع زوايا. يعني مثلا طلع لي 14 سلسلة لكل زاوية، يبقى هنا 14 14 14 14. واحنا كمان عملنا حاجه، اخدنا من الجزء دوت سلسلتين، واخدنا من الجزء ده سلسلتين. السلسلتين اللي من هنا زودتهم على الظهر، والسلسلتين اللي من هنا زودتهم على الوش. تمام، اصبح عندي العدد كام يا بنات؟ اصبح عندي هنا دول 12 بدل ما هم 14، خصمنا منهم 2 اديناهم للظهر، والظهر عشان زودنا عليه بقى 16، يبقى هنا 12 16 عندي هنا 12 16. تمام كده. ال6 سلاسل دول احنا زودناهم من عندنا، ملهمش علاقة خالص بعدد سلاسل البداية. يعني انا سلاسل البداية بقسمهم على ال4 اماكن بس، لكن السلاسل دي احنا بنضيفهم زيادة من عندنا. طيب السلاسل دي بتكون على اي اساس؟ على اساس نص ايه المكان اللي فيه الكم. خلاص يا بنات، نصه تلته الحجم اللي انت حابة تشتغليه هنا، بس انا عامة اشتغلت نص. الغرزة الأخيرة بقى، وطبعا أنا عايزة أوريكم حاجة عشان كده إيه ما اشتغلتش الغرزة الأخيرة غير دلوقتي. الغرزة الأخيرة هتكون هنا زي ما احنا شايفين السطر ده أهو، الجزء اللي فيه 16 غرزة دول أنا هبتدي أشتغل في الزاوية هنا، وهبتدي أول غرزة أو آخر غرزة على حسب طبعا الاتجاه اللي أنا بشتغل فيه. يعني أنا كده كنت راجعة. تمام يا بنات، راجعة وصلت لآخر غرزة هشتغل فيها تزايد، هشتغل فيها انكريز، يعني 2 غرزة نصف عمود. لو انا برتفع بقى السطر عشان الف الشغل وارجع للناحيه التانية، هتكون اول غرزه بالنسبه لي بردك بشتغل في اول غرزه انكريز، يعني غرزتين في غرزه واحده، بحيث ان انا يكون عندي جاي الشكل هنا جاي مائل، وعاوزه الشكل من هنا كمان يجي مائل، كاني ايه ماشيه زي الزاويه بالظبط اللي هي دي. تمام. لأنا كده بصوا واقفه عند بدايه الزاويه، لكن انا محتاجه عشان لما اجي اشتغل السطور بتاعتي الزوايا بتكون جايه بميل شويه كده. تمام، فانا محتاجه ان انا اعمل تزايد في اول غرزه او في اخر غرزه على حسب طبعا ما انا بشتغل. طيب الجزء يا رندا اللي فيه 6 غرز دول هنعمل فيهم تزايد في اول غرزه، سواء رايحه او جايه. الغرزه دي المكان دوت بعمل فيه تزايد. ممكن تعملي تزايد وتمشيه بالظبط زي الجزء ده، وممكن ما تعمليهوش تزايد وتسيبيه ماشي زي ما هو بخط مستقيم كده لغايه النهايه. انا افضل انك تسيبيه جاي بخط مستقيم لغايه النهايه. اما اذا كنت حابه تعملي فيه تزايد فما فيش اي مشكله، كل الحكايه ان هو هيكون جايب ميل كده شويه، وبعد كده ايه بتبتدي تشتغلي بخط مستقيم زي ما احنا هنشتغل بعد ما نخلص الزاويه. يبقى اخر غرزه عندي هنا في السطر ببتدي اشتغل فيها انكريز تزايد 1، كمان مره في نفس الفراغ 2. وعلشان ما تتلخبطوش طبعا البنات المبتدئات بردك في بدايه السطر هنا اعملي تزايد، يعني اول غرزه بشغل فيها مرتين، واخر غرزه بشغل فيها مرتين على مدى ارتفاعك لكل السطور. السطر اللي جاي هرتفع سلسله والف شغل الناحيه التانية، وهبتدي اشتغل فين يا بنات بقى في السطور هنا؟ هبتدي اشتغل في الحلقه الخلفيه من السلاسل او من الغرز. هلف الخيط على الابره. طيب هقول لكم على حاجه، تعالوا نرتفع بدل السلسله دي نرتفعها سلسلتين، ونخليها بس مجرد سلسلتين ارتفاع عشان تريح الشغل معاكم. وابتدي الف الخيط على الابره وادخل فين؟ انا مش هدخل بقى ايه تحت حرف الفي للغرزه، لا، ولا هدخل عند الحلقه الاماميه، هروح للباك لوب اللي هي الحلقه الخلفيه، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم. كمان مره في نفس الفراغ لاني بعمل انكريس في اول السطر وانكريس في نهايه السطر، هلف الخيط وفي نفس الفراغ هو بشغل كمان غرزة نصف عمود، لكن هي دي الغرزة الوحيدة اللي بشغل فيها ايه تزايد. تمام يا بنات؟ قلت لكم لو حابين تشغلوا بردك بداية السطر بنفس الطريقة
يبقى الغرزة دي اللي هي اول غرزة هنا او اخر غرزة، لو انا راجعة مثلا بالشغل هتبقى اخر غرزة بالنسبة لي، لو هبتدي منها شغل تبقى اول غرزة. المهم ان المكان الغرزة دي بالذات ببتدي في نفس المكان ده ابتدي اشتغل تزايد لغاية ما اوصل ايه لحجم الزاوية اللي انا هشتغلها. بعد كده هبتدي اشتغل، بسيب الحلقة الامامية واروح للحلقة الخلفية الباك لوب، اشغل غرزة نصف عمود لغاية ما بوصل لسلسلة الزاوية. زي ما احنا شايفين بلف الخيط على الابره وبسيب طبعا تحت حرف الفي بالكامل مش عاوزاه، بسيب كمان الحلقه الاماميه وبروح للباك لوب الحلقه الخلفيه، اسحب الخيط واخرج، معانا 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم وتاني شغاله لغايه ما اوصل للزاويه. وصلنا للغرزه اللي قبل الزاويه هشتغلها نصف عمود عادي، وبعد كده وصلت للسلسله اهي اللي في المنتصف مكان الماركر او الزاويه، بشيله وارجع اشغل بقى فين. انا عندي هنا دي السلسله انا مش هشغل في الحلقه الخلفيه منها، لما بوصل للزوايا يا بنات بشتغل داخل الزاويه نفسها من فوق السلسله، بشتغل نصف عمود سلسله كمان في نفس الفراغ نصف عمود وارجع اشتغل على كل الغرز اللي تقابلني. طيب الغرزه رقم 1 هتبصوا تلاقوا حرف الفي ليها، عشان انا اشتغلت على السلسله هتبصوا تلاقوا ايه حرف الفي للغرزه الاولى مختفي تحت ايه الشغل اللي انا اشتغلته، فاشد الشغل بتاعي كده شويه هعرف ان هي دي. في بنات كتير بيروحوا يشتغلوا في الغرزه رقم 2، لا هي الغرزه الاولى هي بنات اللي بتبقى تعتبر داخل الزاويه نفسها. بشتغل غرزه نصف عمود على كل غرزه تقابلني لغايه ما بوصل للزاويه التانية او للماركر التاني، وابتدي داخل السلسله اللي فوقيها الماركر بشتغل نصف عمود سلسله نصف عمود. طيب بالنسبه للمقاسات الاكبر من كده وقلتها معاكم قبل كده اكتر من مره، بشتغل في الزاويه 2 عمود او عامه على حسب الغرزه اللي بشتغلها. لو بشتغل بالعمود بشتغل 2 غرزه سلسلتين 2 غرزه ايا كانت بقى الغرزه مش هنحدد اسمها. مقاس اكبر شويه بشتغل 3 غرزه 3 سلسله 3 غرزه. طيب لو اكبر شويه رنده ممكن اشتغل لغايه 4 غرزه 3 سلسله في النص، 3 سلسله كفايه كده قوي يعني ما تزوديش، يعني مش عشان انا زودت عمود هنزود سلسله، لا 4 غرزه 3 سلسله 4 غرزه، ما تزوديش عن 4 غرزه. اقصى حد بالنسبه لي في الزوايا انك تشتغلي 4 غرز 3 سلاسل 4 غرز، ده بالنسبه طبعا للزوايا. ده بالنسبه كمان للبالغين، يعني الأطفال مش هينفع انك تشتغلي معاهم 4 غرزة أبدا. احنا هنا اشتغلنا غرزة سلسلة وغرزة. لو أكبر سنا شوية هتبص تلاقي نفسك بتشتغلي غرزتين سلسلتين وغرزتين، أكبر شوية 3 غرز 3 سلاسل 3 غرز. تمام، بكمل لغاية ما بوصل للزاوية وبفضل اشتغل بنفس الطريقة دي يا بنات لغاية ما بوصل لإيه، لغاية ما بوصل لمقاس الزاوية طبعا اللي احنا بنكون محتاجينه، اللي هو عندي طبعا بالنسبة لسن البيبي حديث الولادة لغاية سن 3 شهور بيكون من عندي بسم الله الرحمن الرحيم. بس نشيل الماركر الأول. من 8.5 سنتي ل9 سنتي، يعني لازم الزاوية لما اقيسها، بصوا الزاوية بنقيسها ازاي كمان. انا دي عندي زاويه اهي شايفينها اللي انا بشتغل فيها مرتين، ببتدي اقيس من فوق هنا لغايه ما اوصل لنهايه الزاويه بيكون عندي اما 8، يعني ابتدي من 8 سم 8 ونص 9 سم. لو قل عن كده المقاس مش هينفع تشتغليه، مش هيكون مظبوط. طيب بالنسبه طبعا للمقاس اللي هو بيكون نصف دوران الصدر، اللي هو يا اما بتقيسي الوش اللي هو الجزء اللي عند 16 غرزه ده، او الظهر بالنسبه لنا ده بيكون نصف دوران، والظهر كمان بيكون نصف دوران، والاتنين لو جمعناهم هيكونوا الدوران ايه كامل معايا. طيب بالنسبة لنصف الدوران يكون عندي من 19 ل 20 سنتي، لو حابة مقاس اكبر هيبقى 21 سنتي. تمام يا بنات، وكل سن بيزيد عن السن اللي قبله حوالي تقريبا بنص سنتي او بسنتي كامل. هبتدي هنا دلوقتي بقى وصلت للسلسلة بتاعة الزاوية، ابتدي اشتغل فيها انكريس نصف عمود سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ نصف عمود، وبكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين اهو، ان بشتغل غرزة فوق كل غرزة لغاية ما بوصل للماركر. في الماركر مكان في السلسلة بشتغل نصف عمود سلسلة نصف عمود وارجع اكرر نصف عمود نصف عمود نصف عمود في الماركر. فوق السلسلة بشتغل نصف عمود سلسلة نصف عمود، وبشتغل بقية الغرز الباقيين لي هنا اللي هم بيكونوا طبعا في السطر، كل سطر بيزيد معايا غرزة. احنا ابتدينا السطر الاول كانوا 6 وعملنا غرزة في الزاوية هيبقوا 7، في السطر ده هنشتغل 7 ونرجع طبعا السطر اللي بعده بيكونوا هنا 8، ده لو انا ما عملتش تزايد في الغرزة الاولى. لكن لو انا
فانا همشي تزايد في الغرزه الاولى زي ما انا ماشيه هنا تزايد زي ما احنا شايفين. بصوا بقى الشكل عندي هنا جيب ميل اهو، لو انا جبته على دي كده بصوا هتبصوا تلاقوا ان هو جايب ميل زيه زي الزاويه بالشكل ده. الجانب ده جايب ميل اهو، زاد الغرز، زادت غرزه من هنا وزادت غرزه من هنا، فبيجي الشكل عندي بميل من الجهتين وده المطلوب. اما الجزء اللي داخلي دوت لو حابه يجي بميل معاكي هتشتغلي بردك تزايد في اول غرزه دي في بدايه السطر او في نهايه السطر بتشتغلي تزايد في الغرزه دي بس اللي هي طبعا الاولى بالنسبه لنا. لكن لو مش محتاجه تشتغلي تزايد هي مش هتاثر معانا لان هي كده كده بتكون متغطيه زي ما احنا شايفين بالجزء اللي هو بيكون الامامي. بكمل بنفس الطريقه لغايه ما بوصل اللي يكون عندي الزاويه من هنا للاخر 8.5 سنتي. خلينا 8.5 سنتي عشان نكون في المظبوط اكتر، لان 8 سنتي هتكون لبيبي حديث الولاده قوي يعني من يوم لاسبوع مش اكتر من كده. لكن احنا خلينا هنا كده بالنسبة طبعا او ممكن يكمل لغاية شهر المقاس، لكن اكتر من كده يبقى خلينا من 8.5 سنتي ل 9 سنتي، ان الزاوية عندك تكون 8.5 او 9 سنتي، والجزء هنا دوت يكون من 19 ل 20 سنتي. طيب يا رندا وصل المقاس بتاع الزاوية عندي 9 سنتي او 8.5 سنتي لكن ما وصلش المقاس هنا لل 20 او لل 19، اعمل ايه؟ ازود سطر كمان؟ لا ما تزوديش سطر كمان، لان السطر كمان هيخلي الزاوية تزيد معانا وده احنا مش عايزينه، لان الزاوية لو زادت معانا مقاس الكم هيكون كبير جدا وتحت الابط هيكون واسع جدا على البيبي ودوت مش مطلوب ومش محبب، مش هيكون شكله حلو. لكن المقاس اللي هنا دوت لو نقص سنتي او 2 سنتي احنا نقدر نتصرف فيه ان احنا بنزود عدد سلاسل تحت مكان الابط اللي احنا ايه لما بنيجي نشتغل الاكمام او لما بنيجي نقفل الجزء دوت خالص اللي نخليه يبقى دائري على جسم الطفل. يبقى احنا لو الجزء دوت اللي هو نصف الدوران ما وصلش ل 19 او 20 سنتي مش هنزود، طالما انا الزاويه عندي وصلت للمقاس المحدد خلاص مش هزود. طيب يا رندا لو الزاويه هي اللي ما وصلتش للمقاس المحدد وهنا وصل 21 سنتي او 19 سنتي او 20 سنتي، ساعات بتحصل بصراحه، يبقى هنعمل ايه في الحاله دي؟ بقى هزود سطر حتى لو هنا انا وصلت لنصف دوران الصدر اللي انا محتاجاه وهنا الزاويه ما وصلتش لل 9 سنتي او 8.5 سنتي فانا مضطره ازود سطر لغايه ما اوصل لمقاس الزاويه. يبقى انا بحدد على اي اساس؟ بحدد على اساس الزاويه. طيب امال ليه محتاجين ال 19 او 20 سنتي هنا اللي هو نصف الدوران؟ عشان بردك اعرف المقاس اللي بيلف حوالين جسم الطفل لازم اوصل له، بس مش لازم اوصل له وانا بشتغل الزوايا، لازم اوصل له لغايه ما اخلص الزاويه بتاعتي. هبتدي بقى ازود لو انا عندي هنا ناقص بزود سلاسل على اليمين وزود سلاسل على اليسار لغايه ما اوصل للمقاس اللي هو ايه في النهايه لما اجي اشتغل يكون مقفول على جسم الطفل بشكل طبيعي. هكمل بقى بنفس الطريقه زي ما احنا شايفين، غرزه فوق كل غرزه تقابلني. طبعا في بدايه هنا المكان ده بعمل فيه انكريز، هنا اول غرزه دي بعمل فيها انكريز سواء رايحه او راجعه. في اول السطر زي ما احنا شفنا اشتغلت ايه من تحت اشتغلت غرزتين في اول غرزه، ولما ارتفعت بردك للسطر الجديد اول غرزه اشتغلت فيها غرزتين، وهكذا. لازم المكان الاولاني دوت يكون فيه غرزتين سواء رايحه او راجعه. وهنا بردك لو انت حابه تشتغليه بنفس الطريقه اوكي مفيش مشكله، لو حابه تشتغلي غرزه واحده بس فوق كل غرزه من الغرز الاخيره ده يرجع لك انت، لان هو كده كده المكان دوت بيكون مختفي تحت الجزء ايه اللي احنا بنشغله. هكمل لغايه ما اوصل 8.5 سنتي او 9 سنتي للزاويه وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده زي ما احنا شايفين. خلاص الشكل بتاعنا جهز بقى تمام ووصلنا لنفس المقاس اللي احنا محتاجينه. انا لو جيت اقيس دلوقتي الزاويه من هنا لهنا هنشوف دلوقتي هتبقى كام سنتي معانا. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلت معايا زي ما احنا شايفين اهي، بصوا من عند الجزء الابيض لغايه هنا 9 سنتي زي ما احنا شايفين. لو حابين تقللوا وتخلوها 8.5 او 8 هتقللوا سطر عن اللي انا اشتغلته. انا اشتغلت مع نفسي 8 سطور، 1 2 3 4 5 6 7 8 سطور بنفس الطريقه. لو عايزين تقللوا المقاس شويه تخلوه مثلا 8 سنتي هتقللوا سطر او سطرين زي ما انتوا عاوزين، بس هنا كده انا اعتقد ان المقاس ده كده مظبوط زي ما احنا شايفين ومناسب جدا. طيب تعالوا بقى نقيس هنا من هنا لهنا نصف دوران الصدر من الزاوية للزاوية التانية عندي طلع 20 سنتي. بردك لو عاوزين ان انتوا تقللوا هتقللوا السطر دوت هيقلل معاكم في الزاوية توصل ل8.5 او 8 سنتي، وبالنسبة طبعا لنصف دوران الصدر هيوصل ل19 زي ما احنا قلنا مع بعض. يبقى احنا ايه بنشتغل لغاية ما نوصل لمقاس يكون مناسب
للزاوية بتاعتي. واهم حاجة عندي هو مقاس الزاوية. نصف دوران الصدر ممكن نصححه باي طريقة يا بنات، يعني احنا ممكن نصحح النقص اللي عندي هنا او نعوضه باي طريقة من مكان اللي بيكون تحت الابط. اما مكان الزاوية ده مش هينفع ان احنا نغيره او نعوض فيه او نزود فيه، لان ده المكان اللي بيكون ايه بيدي المساحة للطفل طبعا ان هو يحرك ايديه الاتنين زي ما احنا شفنا. انا عندي هنا الجزء ده زي ما احنا شفنا اهو جاي بالشكل ده، بيغطي على الجزء اللي احنا اشتغلناه الصغير اهو، بيوصل لمكان الزاوية التانية زي ما احنا شايفين من هنا لهنا بيوصل لمكان الزاوية. طيب في المرحلة اللي جاية بنبتدي نشتغل ازاي؟ خلاص بقى المفروض ان انا ببتدي اشتغل بطريقة مقفولة طالما وصلت لمكان الزاوية اللي انا محتاجة، وعرفنا طبعا مقاساتنا قد ايه. طيب يا رندا مقاسات الزوايا دي هنجيبها منين، او نعرف مقاسات المقاسات كلها للاعمار كلها منين؟ عندنا جدول مقاسات الصدر المربع موجود ليه فيديو على القناة، اتمنى طبعا اللي يحب يراجعه ان هو ينول اعجابكم. موجود في السن من سن يوم لسن 16 سنة، وقلت كمان الصدر المربع بالنسبة للي اكبر من 16 سنة للبالغين هنزود عليه قد ايه، طبعا موجود في الفيديو والحسابات كلها والارقام كلها موجودة. طيب في المرحلة دي هبتدي اشتغل بنفس الطريقة. انا كده كده بشتغل يا بنات نصف عمود على الحلقة الخلفية ايا كان انا بشتغل فين بالظبط، بس هنشوف دلوقتي بقى نشتغل فين. غرزة نصف عمود على كل غرزة بتقابلني لغاية ما بوصل لمكان سلسلة الزاوية. خلاص انا كده مش بعمل تزايد تاني يا بنات، انا بفضل اعمل تزايد من السطر الاول اللي ابتديناه مع بعض لغاية ما وصلت لمقاس الزاوية المناسب، وبعد كده انا بوقف التزايد وببتدي اشتغل ايه بشكل طبيعي على كل غرزة غرزة واحدة بس. طيب انا كده وصلت للزاوية، الزاوية عندي اهي تمام. ده انا كده اشتغلت الغرزة خلاص الاولى ايه اللي هي قبل الزاوية، وصلت للزاوية اللي فيها سلسلة اللي هي طبعا كان فيها 2 نصف عمود وسلسلة. هدخل داخل السلسلة اشتغل نصف عمود وهبتدي اعمل ايه، هبتدي اجيب الجزء ده عندي زي ما احنا شايفينه اهو، اللي هو المفروض عندي كان المكان اللي بنشتغل فيه 12 غرزة، ده مكان الاكتاف. هبتدي اضمه على بعضه بالشكل ده، ومن وش الشغل هنا عندي دي الزاوية التانية شايفين اهي، ده المكان اللي انا اشتغلت نصف عمود سلسلة نصف عمود. هروح اشتغل داخل السلسلة من فوق السلسلة كده نصف عمود، وابتدي اشتغل نصف عمود على كل غرزة تقابلني. اول فراغ اهو، بردك كل شغلي في الحلقة الخلفية يا بنات. لو انتوا عاوزين تغيروا الموديل وما تشتغلوش في الحلقة الخلفية، تشتغلي خلاص تحت حرف الفي بشكل طبيعي بغرزة الحشو او العمود او نصف عمود او اي غرزة انت عاوزاها. بفضل شغالة لغاية ما بوصل للزاوية التانية، مستمرين لغاية ما بوصل لسلسلة الزاوية اهي. لسه طبعا فاضلي غرزتين. وصلت لسلسلة الزاوية بشتغل فيها نصف عمود واحد، وهبتدي هضم بقى ايه المكان ده هضمه كده، وهبتدي هنا في الزاوية دي اهي مكان السلسلة بشتغل نصف عمود من وش الشغل يا بنات. شفتوا اهو انا كده ضميت المكان على بعضه، اصبح عندي هنا ده مكان الاكمام، وبردك هنا كمان ده مكان الاكمام. وبنبتدي بعد كده بقى بعد ما بنخلص الكيس البيبي كله ببتدي اشتغل الاكمام ايه بكل بساطة وبكل سهولة، وهنشوفها مع بعض. هتكون فيها فكرة بردك في اخر الاكمام لطيفة كده وحلوة. اكمل لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لاول غرزة موجودة عندي هنا. في نهاية السطر ببتدي ارتفع سلسلة والف شغلي الناحية التانية، وكالمعتاد ببتدي اشتغل غرزة على كل غرزة في الحلقة الخلفية في الباك لوب لغاية ما بوصل لمكان الزاوية. تاني بوصل للمكان بقى اللي انا ايه قفلت فيه المكان اللي هي طبعا الاكمام. لان خلاص بشتغل على غرز بشكل طبيعي. خلاص بشتغل انا عندي هنا بصوا ده المكان اللي انا اشتغلت فيه غرزة هنا في الزاوية دي هشتغل فوقيها غرزة، وده الغرزة التانية اللي اشتغلتها في الزاوية التانية بشتغل من فوقيها غرزة، لان انا كده كده خلاص عندي حرف في بشكل طبيعي. وبكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين
لغاية ما بوصل للدوران كله. هنا بردك زي ما احنا شايفين عندي هنا غرزتين بشتغل فيهم غرزتين بشكل طبيعي، وبكمل كده وارجع ارتفع سلسلة وارجع تاني كده وارجع تاني كده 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 كده، رايح جاي رايح جاي رايح جاي لغاية ما بوصل لطول كيس البيبي او بورت البيبي. بكمل بقى بنفس الطريقة لغاية ما هوصل لطول الكيس، وبعد كده هرجع لكم ونشوف طبعا شغلنا مع بعض. وزي ما احنا شايفين بصوا في المرحلة دي كده خلاص شغلنا بقى واضح. المكان ده بيجي على المكان ده بيوصل لغاية هنا، وبنبتدي بقى نضيف الأزرار. ده في نهاية الشغل طبعا بتاعنا اهو. بضيف الأزرار عندي في المكان ده ما بين المكان ده والمكان ده زي ما احنا شايفين. بتحطي الأزرار عندك من فوق، وهنا عند الزوايا بتبتدي الأزرار ممكن تدخل بقى، بتشوفي أزرار تكون مناسبة تدخل في حجم الغرزة اللي انت عاملاها. ولو حابة تعملي أزرار كبيرة بنبتدي نعمل من مكان الزوايا بقى ايه مجموعة سلاسل. يعني بنزل من تحت الزوايا كده اسحب خيط واعمل مجموعة سلاسل وارجع تاني اقفله في نفس المكان زي ما احنا شايفين. هكمل بقى بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين لغاية ما اوصل لطول الكيس او طول البورت زي ما احنا شايفين. وبعد كده ارجع لكم وهقول لكم طبعا اشتغلت ايه كام سطر ايه مع نفسي علشان نوصل لطول البورت المناسب. لكن طبعا طول الكيس انت بتشتغلي الطول اللي انت حباه للبيبي، طبعا اللي انت هتشتغلي له الكيس على حسب طبعا ايه حجم او سن البيبي. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده زي ما احنا شايفين كده خلاص اشتغلت الطول المناسب لكيس البيبي او بورت البيبي. طيب عاوزين يا رندا نعرف المقاسات الخاصة بالكيس ده او البورت ده زيه زي الكيس بالظبط اللي احنا كنا بنشتغله اللي هو بيكون الكيس الدائري، واشتغلنا مع بعض فيديو قبل كده. انا بعتذر طبعا عشان الشخبطه اللي انا عاملاها دي. لكن عندي هنا من سن يوم الى 3 شهور من 45 سنتي ل 50 سنتي. ده من سن يوم ل3 شهور، ده اللي احنا بنشغله مع بعض النهارده يا بنات. لو هتشغلي تبتدي ب30 سنتي زي ما قلنا هيكون طوله 45 سنتي زي ما احنا ايه شايفين. لو هتبتدي المقاس عندك ب33 سنتي هيكون طوله 50 سنتي. طيب من سن 3 شهور ل6 شهور بيكون من 50 ل55 سنتي. تمام. اكبر من كده هتوصل لغايه 60 سنتي، وده بيكون اكبر مقاس عندنا اللي هو طبعا ايه يوصل لسن سنه، اللي هو طبعا مقاس سن سنة زي ما احنا شايفين. بعد ما خلصت خلاص الارتفاع بتاعي اللي انا محتاجاه، طبعا ارتفاعنا دوت هو عبارة عن 45 سنتي. ببتدي بعد كده بقى ايه اجيب الجزئية بصوا الاجزاء دي على بعضها اهو. ده انا عندي من تحت هبتدي ارتفع سلسلة واحدة بس، وهمسك المكان ده بدخل من تحت الغرزة هنا والغرزة دي والغرزة هنا كمان اهي، وابتدي اسحب واشغل غرزة حشو او غرزة منزلقة ايهما تفضلين. بدخل في كل الفراغات اللي تقابلني من تحت حرف الفي واعمل غرزة حشو لغاية ما بوصل لفين، لغاية ما بوصل للجزء ده. طيب ازاي يا رندا بنعمل غرزة الحشو؟ طبعا كلنا عارفينها بس بحب اراجع معاكم. بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغ، بندخل الفراغ ده والغرزة اللي وراها والغرزة اللي وراها كمان، اسحب الخيط واخرج من تحتهم كلهم معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منه، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر اللي احنا فيه زي ما احنا شايفين لغاية المكان ده. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين. انا بس جبت ايه مجموعة ازرار، ده بس مجرد نعمل تيست مش اكتر. لكن احنا هنحط الازرار على حسب اللون طبعا الموجود معايا. الرمادي ممكن ياخد الاسود او الابيض او اللون الجراي الاغمق من ده. طيب كده بعد ما خلصت خلاص شغلي بسحب الخيط من الحلقة اللي عندي على الابرة وبسحب كده ايه 10 سنتي، وهبتدي في المرحلة دي اقص الخيط، وبإبرة التنظيف بقى في النهاية ببتدي ادخله ايه داخل الشغل، هندخله نخيطه داخل الشغل. انا عندي كده خلاص الكيس او بورت البيبي مقفول زي ما احنا شايفين من تحت. طيب يا رندا هو هندخل البيبي منين يا بنات؟ ما تنسوش ان هو لسه مفتوح اهو. انا عندي الكيس اهو، لما هفتحه هدخل البيبي عندي من هنا. تمام زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب في المرحلة دي بقى اللي احنا في فكرة حبيت ان انا اقولها اضيفها معاكم، بس ايه هي ان انا لما هاجي احط ازرار ممكن استغنى عن الازرار. طب هنعمل ايه يا رندا؟ حطي كباسين.
حطي الكباسين اللي هي بتكون طبعا بتتخيط من جوه في الناحيه دي وفي الناحيه دي، وبتكبسليها، هتكون اظرف من ان انت تحطي ازرار. وهتجيبي اي ازرار او اي حاجه ديكوريه ونحطها، بس مجرد اشكال يعني. بصوا ممكن نحط كبير ممكن نحط صغير زي ما احنا ايه حابين، ده يعني زي ما احنا حابين. فانت لو هتحطي ازرار كبيره او اي حاجه ديكوريه كبيره اكسسوري، هتحطيها بس من فوق كده، تخيطيها او تلزقيها بمسدس الشمع. وطبعا هو عشان خاطر ملابس بيبي وبتتغسل كتير فاحنا هنخيطها، ولكن انت من الداخل بتحطي ايه الكباسين. تمام يا بنات؟ طيب في المرحله دي نبتدي نشتغل الكابيشو او الطاقيه اللي فوق. انا لما باجي اشتغل الطاقيه ببتديها منين؟ نشيل تاني المكان ده اهو. لما باجي اشتغل الطاقية بشتغلها فين؟ هسيب المكان اللي قدام ده انا مش هشتغل فيه، ولا حتى كمان اللي قدام ده هشتغل فيه. هبتدي اشتغل هنا الاماكن اللي عند الاكمام والظهر والكم التاني، يعني بداية من الزاوية دي لغاية ما اوصل للزاوية دي. طيب تعالوا بس ايه قبل ما نبتدي نشتغل الايس كاب، نعمل الاطار الاخير من عندنا هنا. هاجي منين بقى؟ هبتدي الحرف ده بس، هاجي من عند اول مكان عندي هنا اهو، بنزل اسحب الخيط، ادخل اسحب الخيط واخرج واعمل غرزة حشو. وفوق كل غرزة هعمل ايه؟ واحد حشو اهو، وفي المنتصف واحد حشو، واحد حشو. هتقولي لي طيب هي نصف عمود بتكون ارتفاعها سلسلتين يعني بمثابة 2 حشو. انا مش عايزة الغرز تكون كتير، انا هكتفي بغرزة واحدة بس ايه على عرض ايه غرزة النصف عمود اهو. بدخل كمان داخل حلقات الغرزة نفسها. فوق كل غرزة يا بنات بشغل غرزة حشو واحدة او غرزة نصف عمود واحدة. برضك تقدري تستبدلي الحشو بغرزة النصف عمود. بشغل بالطريقة دي لغاية ما اوصل لغاية فين؟ لغاية ما اوصل للمكان ده اهو. كده بكون وصلت عندي هنا للمكان هنا اللي في البداية. المكان اللي في البداية هنا عشان انا اعمله جاي بشكل دائر، فبشتغل في نفس المكان واحد اتنين تلات غرز عشان ايه تديني الدوران ده يا بنات زي ما احنا شايفين. بعد كده هبتدي اشتغل على كل غرزة من الغرز اللي تقابلني غرزة واحدة بس. بصوا بدخل اشتغل فين؟ انا عندي طبعا الحلقات اللي احنا كنا سايبينها من الغرز اللي تحت، بدخل اشتغل ايه من تحتها، برفع الحلقات اللي احنا كنا سايبينها. ويعني ايه رندا؟ طب كنا سايبينها، ما احنا سيبناها امتى دي؟ هقول لكم دي السلاسل اللي احنا طبعا ارتفعناها في بداية الشغل خالص، اشتغلت عليها من المرة هنا، يعني مرة من الناحية دي على الحلقة الخلفية. اتبقى لي من الحلقات طبعا بعد ما اشتغلت على الحلقة الخلفية الحلقة الأمامية مع المطب بيكون عندي على الإبرة كده حلقتين اهي يا بنات شايفين. بسيبكم من خيط البداية بيكون عندي كده حلقتين، حلقة اهي اللي هي الأمامية، والحلقة اللي هي ورا اللي بتكون المطب الحلقة التالتة. بشتغل على كل غرزة تقابلني، وزي ما احنا شفنا طبعا خيط البداية سحبته معايا في ظهر الغرز واشتغلت عليه، يعني ايه مش محتاجة الإبرة التنظيف ننضف بيه. وبتني ماشية، بفضل ماشية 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 لغاية ما بوصل ايه لمكان الزاوية. كده وصلت لمكان الزاوية اهو. طيب مكان الزاوية بقى هبتدي اشتغل ازاي؟ هبتدي اشتغل في المكان ده هنا، هرتفع سلسلة وهبتدي اشتغل بغرزة النصف عمود لغاية ما اوصل للزاوية التانية. نصف عمود هفضل بالكروشيه فوق كل غرزة تقابلني اهو بالشكل ده. طيب ولما اجي هنا طب يا رندا هعرف المكان ازاي؟ هنحط ماركر نضيف ماركر بس في المكان عشان نبقى عارفين ان المكان ده هو ايه بداية شغلي اهو. بكمل بقى غرزة نصف عمود نصف عمود نصف عمود، لما بوصل للزاوية دي بشتغل عليها برضك غرزة نصف عمود وبمشي لغاية ما بوصل للزاوية اللي هي قبل 6 غرز. تمام، هوصل للزاوية دي يعني هشتغل الزاوية دي طبيعي، لكن هوصل الزاوية دي واقف وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. كده زي ما احنا شايفين بكون خلاص وصلت للزاوية دي واشتغلت فوقيها نصف عمود وكملت نصف عمود نصف عمود نصف عمود لغاية ما وصلت للزاوية الأخير بشتغل فيها نصف عمود. وهنا بقى أنا هوقف مش هشتغل في الجزئية دي،
1 2 سلسلة او سلسلة واحدة زي ما انتوا حابين، لان هو احنا بس بنعتبرها مجرد سلاسل ارتفاع. اما اني اشتغل سلسلة او سلسلتين ارتفاع بس فقط لا غير، واشتغل تاني في الفراغ الاول. لكن بشتغل بنفس الطريقة بتاعتنا في الباك لوب الحلقة الخلفية. ببتدي اشغل نصف عمود نصف عمود نصف عمود. انا كده خلاص السطر ده ما عنديش مكان للزوايا وما عنديش مكان فيه اختلاف خالص، يعني بشتغل على كل غرزة غرزة نصف عمود زيها لغاية ما امشي الدوران ده لغاية ما اوصل تاني للماركر اللي عندي. رجعت لكم تاني وكده وصلت لغاية الماركر، اشتغلت الغرزة اللي قبل الماركر لغاية الماركر خلاص ومش همشي، يعني هنا مش هشتغل، هرتفع بقى من هنا سلسلتين وارجع تاني الف شغل الناحية التانية، وابتدي اشتغل على كل غرزة غرزة نصف عمود في الحلقة الخلفية. طيب بنكرر دوت قد ايه؟ بكرر دوت لغاية ما اوصل لطول الايس كاب او الطاقية، وطولها بالنسبة للسن دوت بيكون 11، يعني تبتدي من 11 ل 12 سنتي، يعني بشتغل حوالي 10 او 12 سطر، ولو حابين تطولوها اكتر مفيش اي مشكلة. بكمل بقى رايح جاي رايح جاي رايح جاي. بصوا انا عندي اهو من هنا للمكان ده، من المكان ده للمكان ده، المكان اللي احنا طبعا ابتديناه هو ده اللي بالتاني رايحه جايه رايحه جايه فيه لغايه ما اوصل ايه لطول الطاقيه اللي انا محتاجاه، وبعد كده ارجع لكم نقفلها مع بعض ونبتدي نشتغل الاكمام، وبكده طبعا نكون خلاص قربنا نوصل لنهايه الفيديو. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين اشتغلت بالفعل 12 سطر، وحاسه ان هو كفايه كده مش محتاجين اكتر. لو هتزودوا مفيش مشكله انك تزودي لغايه ما توصلي ل 15 سطر، بس هيكون طويل شويه عامه لو انت زودتي للطول ده. انا شايفه ان الطول ده مناسب وكويس جدا بس بالنسبه طبعا لسن البيبي. طيب احنا بقى عايزين نقفل الايس كاب او الطاقيه. انا محتاجه ان انا اقفلها كده وهي بنات تمام بالشكل ده، محتاجه اقفلها كده، فهجيبها للعكس علشان ابقى بشتغل على ايه؟ على ظهر الشغل، على الشغل من الداخل. برتفع سلسله واحده بس، وباجي هنا عندي بتكون الغرز باخد الحلقه الخلفيه من الجزء اللي قدامي، او باخد الامامي من الجزء اللي قدامي مع الحلقة الخلفية. بشوف اول غرزة فين اهي، امامي مع خلفي، واسحب الخيط واخرج من الحلقات كلها. برجع تاني حرف الفي اهو في فرونت لوب وباك لوب، باخد الحلقة الامامية الفرونت لوب مع بالنسبة للغرزة اللي ورا بروح للباك لوب، يعني حلقة امامية مع حلقة خلفية، واسحب بغرزة منزلقة، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية القطعة اللي انا بوصل بالشكل ده، لغاية ما بوصل للجزء ده. وصلنا للنهاية زي ما احنا شايفين. هسحب بقى الخيط واسيب 10 سنتي، وفي المرحلة دي ببتدي اقص، وبإبرة التنظيف ببتدي انضف الشغل ايه في الداخل. طيب انا مش عشان ما نطولش على بعض إبرة التنظيف طبعا احنا عندنا فيديو خاص بتنظيف الشغل، هبتدي اعدل بقى الشغل بتاعي بالشكل ده. اصبح زي ما احنا شايفين، بصوا طبعا مكان الايس كاب اهو واضح جدا ومرتاح، والشكل خلاص اخد ايه الشكل الطبيعي بتاع الجزء القطعة اللي احنا شغلينها اهو. بصوا بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده بنكون خلاص شغلنا القطعة كلها، مش فاضل بس او باقي معانا غير ايه الاكمام. طيب الجزء اللي فوق اهو الجزء اللي احنا طبعا شغلينه اهو، فمش واضح اي حاجة، هو خلاص بدأ يتطبع مع الاشكال اللي حواليه بالشكل ده. طيب تعالوا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشغل الاكمام. نبتدي نشغل، تعالوا ناخد اليمين، ربنا يجعلنا من اهل اليمين يا رب. هبتدي اجيب الخيط وبرضك بشتغل بغرزة النصف عمود. انا كده معايا على الابرة حلقة، هنيجي بقى هنا عند الغرز اللي عندي ببتدي اشتغل. انا هنا طبعا بشتغل على عرض غرز زي ما احنا شايفين. هلف الخيط على الابرة وهاجي عندي هنا اهو اول غرزة هلف الخيط واخرج منها، خيط البداية هنجيبه هلف الخيط وخلي خيط البداية ايه من تحت، وابتدي من اول مكان موجود عندي هنا تحت الابط، وابتدي اشتغل غرزة نصف عمود فوق كل مكان يقابلني اهو، غرزة نصف عمود فوق كل غرزة.
كده ابتدينا. بصوا احنا خلاص سيبنا الجزء اللي هو ايه كان بالعرض، اللي كان تحت هنا عند الزوايا. طيب هنا ابتديت بقى الاقي كل غرزة تقابلني هدخل هشتغل فوق حرف الفي بالكامل اللي هو السطر عندي، السطر الاول. بشتغل بقى غرزة فوق كل غرزة تقابلني لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين كده، خلاص لفيت الدوران كله، وصلت لأول غرزة اشتغلتها اهو. بدخل هي عندي اول غرزة حرف الفي ليها، بقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. هرتفع سلسلتين وهعتبرهم بس مجرد سلاسل ارتفاع، وابتدي نلف بقى شغلنا كده للشكل العدل. وهبتدي اشتغل على الحلقة الخلفية، بسيب الامامي وبروح للخلفي واشغل فوق كل غرزة نصف عمود غرزة نصف عمود بس في الحلقة الخلفية. طيب احنا ممكن نعمل تناقص تحت الابط هنا ونضيق الكم شوية؟ لا مش محتاجين، لانه كيس بيبي ومحتاجين انه يكون واسع بحيث ان هو بيكون لابس تحت منه ملابس، فانا مش هعمل ايه تناقص. الكلام ده لو انا بعمل فستان او بعمل بلوفر او جاكيت للبيبي، فبحتاج ان انا اعمل تناقص شوية في الاكمام لغاية ايه ما اوصل للمقاس المناسب علشان ما يكونش الكم واسع من تحت. لكن انا هنا عشان هو يعتبر كيس بيبي فبيكون لابس تحت منه ملابس كتير، فمش هعمل ايه تناقص. اكمل حتى نصل الى نهاية السطر، وبكمل بقى بنفس الطريقة دي لغاية ما بوصل لطول الكم اللي احنا محتاجينه. هشتغل كمان 10 سطور او 9 سطور وارجع لكم تاني نبتدي نكمل الاساور الاخيرة ايه من الجاكيت مع بعض. وطبعا زي ما احنا عارفين احنا لما بنوصل لنهاية السطر بقفل بمنزلقة في اول غرزة اشتغلتها. احنا خلاص قربنا لنهاية السطر اهو. هي الاكمام بتكون صغنطوطة جدا. بسم الله. دي اول غرزة، وبيقابلني بقى ايه السطر اهو الاول. بروح لاول غرزة هقفل بغرزة منزلقة وارتفع سلسلتين، وتاني برجع اهو برجع اشتغل على السطر رايح دوران بالشكل ده دائري، واقفل بمنزلقة وارتفع سلسلتين وارجع تاني لغاية ما بوصل لطول الكم اللي احنا محتاجينه. هشتغل مجموعة سطور لغاية ما اوصل لطول الكم وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني قبل ما ابتدي اكمل اي حاجه. بصوا يا بنات، انا كنت بقول لكم ان احنا هنتنينا لافين دايرين داير كده على وش الشغل. لا لو انا اشتغلت بس كده على الحلقه الخلفيه، انا كل اللي هيحصل بس ان انا ايه بيكون عندي غرزه النصف عمود واضحه، وبس بيكون عندي حلقه اللي هي بتكون الاماميه هي بس اللي بارزه عندي هنا، لكن مش هيديني الشكل اللي احنا ايه المضلع ده اللي احنا اشتغلناه. طيب يا رند، علشان نوصل للشكل ده بنعمل ايه؟ مره بشتغل على وش الشغل، يعني السطر اللي فات اشتغلت على وش الشغل، يعني ايه بدل ما انا ادخل اشتغل هنا على وش الشغل كده، لا السطر ده هبتدي اشتغل من داخل الشغل. يعني هعتبر ان ده عندي هو بقى الشغل الوش اللي بشتغل عليه، واروح للحلقة الخلفية وابتدي اشتغل النصف عمود بتاعي لغاية ما اوصل لهنا. اقفل بمنزلقة وارجع امشي كده، اقفل بمنزلقة وارتفع وارجع امشي كده، مرة امشي لجهة اليمين ومرة بمشي لجهة اليسار، وتاني رايحة راجعة رايحة راجعة. لكن في كل سطر طبعا بشتغل وبقفل بغرزة منزلقة وبرتفع سلسلتين. هكمل بقى لغاية ما اوصل لنهاية الكم وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني وكده اشتغلت خلاص 10 سطور، وهوريكم اكتر من طريقة نختم بيها الاكمام. طيب عاوزة اقول لكم حاجة او نتكلم مع بعض على حاجة. لو انتوا حابين تشتغلوا على الكوبيشو او الطاقية، حابين تشتغلوا عليها بغرزة الحشو زي ما احنا اشتغلنا الاطار ده، هنعمل حاجة. اولا انا زي ما احنا شفنا وصلت الخيط عندي هنا في المكان ده وابتديت اشتغل غرزة الحشو. لا مش هوصله في المرحلة اللي انا وصلت فيه. هشتغل الاول الايس كاب، وبعد كده هبتدي اوصل الخيط في المكان ده، وابتدي بعد ما خلصت الايس كاب وشبكته اشغل حشو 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 لغاية ما اوصل للايس كاب نفسه. افضل ماشية بردك عليه بالحشو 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 كده لغايه ما اوصل للجزء ده اشتغل حشو، وبرضك اشتغل على الجزء الداخلي حشو لغايه ما بنزل لنهايه ايه القطعه بتاعتي. ده لو احنا حابين نشتغل على ايه الايس كاب بغرز الحشو زي ما عملت الاطار ده بالظبط. لو مش حابين وهتسيبوها زي ما احنا هنعملها كده النهارده، فخلاص هتشتغلي بنفس الطريقه اللي انا قلتها. بس طبعا انا عارفه ان في كتير مننا بيحب ان هو يشتغل على القطعه كلها بغرز الحشو في النهايه تديها اطار شكله حلو. فزي ما قلت لكم
قبل ما اشتغل الحشو دي، يعني انا اشتغلت الحشو ورجعت اشتغلت الايس كاب، لا اشتغلي الايس كاب الاول وبعد كده ابتدي اشتغلي الحشو من هنا، هتديكي الدوران على طول، مش هتفصلي حتى الخيط بتاعك. طيب في النهايه كده بنبتدي، انا هنا كده خلصت الشغل وارتفعت وقفلت المنزلقه وارتفعت السلسلتين، هكمل عليهم 3 4 5 6، اي ارتفاع انت طبعا حباه للاسوره الاخيره. هرتفع كمان سلسله، هسيبها وهروح لاول غرزه اشتغل حشو 2 3 4 5 6، ودي الغرزة الأخيرة. هجيب شغلي بالشكل ده للجانب ده، هلاقيه واقف فين؟ عند الغرزة دي اهي، بنزل أسحب بغرزة منزلقة بالشكل ده. طب أنا محتاجة إن أنا أرتفع للسطر الجديد، هروح للغرزة اللي جاية كمان بمنزلقة، وهعتبر المنزلقة دي كأني ارتفعت سلسلة، وألف بقى الشغل الناحية التانية زي ما احنا شايفين. هسيب مكان المنزلقة واروح لأول غرزة من الست حشو، واروح في الحلقة الخلفية اشتغل حشو، وهكذا حشو حشو زي ما احنا شايفين لغاية ما اخلص الست غرز حشو. برتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية على الحلقة الخلفية الباك لوب، ابتدي اشتغل الست غرز حشو. 1 بسم الله الرحمن الرحيم، 2 3 اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله، 1 2 3 4 5 6. انتي مالك معصلجة ليه 6 غرز حشو. طيب احنا هنا اهو في المكان ده نبص نلاقي ايه، نفس المكان اللي انا كنت شبكت ابتديت منه، هدخل واشبك بغرزة حشو زي ما احنا ايه شايفين بالشكل ده، واروح للمكان اللي بعده بمنزلقة، عفوا انا شبكت بغرزة منزلقة في نفس المكان ورجعت شبكت في الغرزة اللي بعدها بغرزة منزلقة. هسيب بقى السلسلة دي اللي هي مكان المنزلقة واروح اشتغل 6 حشو. 1 2 3 4 5 6. احنا كده، لا احنا كده 5، دي رقم 6. سلسلة وابتدي اشتغل 1 على الوش التاني، 2 بسم الله الرحمن الرحيم، 3 4 5 6. وهنروح فين؟ هنروح بقى ايه للغرزة دي اهي، هشوف انا واقفة فين، بصوا اهو شوف اتجاهي واقفة هنا اهو، فهدخل هنا بمنزلقة اقفل وامشي لغاية الفراغ اللي بعدها وارتفع سلسلة، وابتدي زي ما احنا شايفين رايح جاي رايح جاي رايح جاي بالغرز الحشو زي ما احنا شايفين، بتدينا شكل ايه الزجزاج او شكل البليسيه، بس طبعا بطريقة غرزة الحشو بالطريقة الجديدة اللي احنا شفناها مع بعض زي ما احنا شايفين. بفضل ماشية لغاية ما الف الدوران كله، في النهاية بقفلها بغرزة منزلقة بالظبط زي ما قفلت ايه الجزء دوت من الايس كاب. الا انكم تكونوا مش عاوزين الاطار الاخير يكون الاسوره بالشكل ده، فبنشتغل 6 سطور بغرزه الحشو او 7 سطور او حسب العدد اللي انتم محتاجينه. برتفع سلسله وبشتغل غرزه حشو على كل غرزه تقابلني لغايه ما بوصل لنهايه السطر، حشو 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 حشو، بقفل في اول غرزه بغرزه منزلقه وارجع ارتفع سلسله وادور حشو رايح دوران كده مستمر، خلاص مش رايح جاي رايح جاي، لا دوران مستمر بغرز الحشو 6 او 7 سطور زي ما انتوا حابين، او انك تشتغليها بريد امامي وبريد خلفي 3 سطور. يعني برتفع سلسلتين وهبتدي اشتغل بريد امامي وبريد خلفي. ازاي بشتغل؟ وبيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده، باجي هنا اول غرزه هشتغل عليها قبلها فراغ وبعدها فراغ، بدخل من الامام، لو هشتغل امامي يبقى من الامام، من الخلف يبقى من الخلف، بس بدخل في الفراغ اللي قبل الغرزه وارفع الغرزه على الابره واخرج من الفراغ اللي بعدها، الف الخيط واخرج منها بالشكل ده. لو هشتغلها نصف عمود هلف الخيط واخرج من الثلاث حلقات. الغرزة الخلفية هتكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة، دي الغرزة اللي هشتغل عليها قبلها فراغ بردك وبعدها فراغ، باجي من الخلف هدخل في الفراغ اللي قبلها، المرة دي بقى مش هرفعها على الإبرة، لا هدفعها تحت الإبرة واخرج من الفراغ اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج والف الخيط واخرج من 3 حلقات.
تاني بكمل واحدة امامي، بلف الخيط، باجي من الامام بدخل في الفراغ اللي قبلها، وهنا هرفعها على الابرة واخرج من بعدها، اسحب الخيط واخرج 3 حلقات، الف الخيط واخرج منه. خلفي هلف الخيط ومن الخلف بدخل في الفراغ اللي قبلها، ادفعها تحت الابرة واخرج من الفراغ اللي بعدها، هسحب الخيط وهخرج والف الخيط واخرج من الثلاث حلقات اللي عندي. هنا هيدينا الشكل ده زي ما احنا شايفين، شكل غرزة البليسيه طبعا بالتريكون، هي بتكون واحدة امامي وواحدة خلفي، واحدة امامي وواحدة خلفي، وهكذا. في نهاية السطر بقفل فوق اول غرزة اشتغلتها بغرزة منزلقة، وبرجع ارتفع سلسلتين، والغرزة الامامي بشتغل عليها واحدة امامي بالشكل ده اهو، اني بدخل من تحتها كده ارفعها على الابرة واشتغل على غرزة امامي، والخلفي بردك باجي من الخلف بدخل بالشكل ده واشتغل فوقيها غرزة خلفية. غرزة البريد الامامي والبريد الخلفي اللي هي طريقة البليسيه عندنا على فيديو على القناة، للي يحب طبعا يأكد عليها او يراجع عليها. اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وان هي تنول اعجابكم. وخلاص كده بنكون وصلنا لنهاية الفيديو ونهاية فكرتنا النهاردة. بكمل بقى انا الاسورة على حسب الموديل اللي هنشوفه طبعا في الصورة، وهكمل كمان الكم التاني. وممكن يا بنات لو احنا زي ما احنا قلنا حابين نشتغل على الايس كاب او الطاقية، بنشتغل زي ما احنا قلنا انك ما بتشتغليش الجزء ده غير بعد ما بتخلصي الايس كاب. دي كانت فكرتنا النهارده، اتمنى تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجابكم. حبيت ان انا اعوض حبيبه قلبي اللي اتاخرت عليها في بورت البيبي. يا رب الفكره النهارده تعجبك وتعجبكم كلكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.